ديك المرة غلبتيني في تحدي الامثال المغربيه. دابا جبت لك امثال وحده اخرى مصنوعة بالذكاء الاصطناعي وصعيبه اكثر. حق حتى اليوم غادي نربحك. ياك؟ الا جاوبتي عليهم هاد المرة كلهم غتربحي 1000 درهم. واخا. ولكن الا جاوبتي على نص غتربحي 500 درهم. هادي مزيان. وإلا خسرتي بحال ديما تخلصي العشاء. يلا زيد زيد. صافي. زيد. يلا الاول. ما عرفتش. الثاني. كتر مالك كتر من راسك. لا صافي عرفتي؟ لا لا صراحة ما عرفتهاش. سير تمشي للبيضات وما تهرسهمش. تمشي للبيض وما تهرسهمش. OK. عندك تابعني بعينك. كنصور طرد الخبز. كنصور طرد الخبز. سهلة. طاجين الحوت. طاجين الحوت. كنشوف فيك الطاجين الحوت. لا. شوف فيك الطاجين الحوت. سلم على موالي الدار. سلم على موالي الدار. قطعتي له راسو. راسي في الارض. حطيتي لي راسي في الارض. طيحتي لي براسي. كنصور الفلوس. ما عندي ما يساعدك. كنصور الفلوس. هذه اخر وحده. يلا سهلة. جنازه على الفار. جنازه كبيرة وميتها فار. ما عندي ما يساعدك. ربحتيني عاود ربحتيني. انا مرات الامثال كنقول لك، انا مرات الامثال. بصحة 500 درهم حيت ما جاوبتيش عليهم كاملين. واخا. المهم ربحت شي حاجة.